السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في اليوم الثالث من مخلط إماراتي 45، طبعا اليوم عندنا نوع جديد من أنواع دهن العود اللي هو دهن عود أبيض. طبعا دهن عود ابيض يعتبر واحد من الادهان الراقي جدا في دهن العود، تعطيك ريحه مخمليه، ريحه خشبيه دافيه، مو بنفس القوة اللي تلقاها انت في ادهان العود اللي احنا متعودين عليها. ريحته اخف، مايلة للريحه الخشبية او احتراق الريحة الخشبية اكثر. ومعروف عن الدهن هذا انه هو يندمج ويا باقي الاطياب مثل العنبر ودهن العود والورد وغيره، فمنضيف ربع توله في هذا المخلط. وتريونا باكر وخلينا نشوف شو راح نضيف في هذا الخلطة. سلام.